هذا الكلب هذا راه سد عليه واحد بنادم وخلاه مسكين كيموت بالجوع. هو غادي يشوفني، مازال ما شافنيش. ها هو شافني وجا كيجري. ها هو الليل كله هو بالجوع مسكين، الليلة كامله. هذا الباب هذه السطح هذه سد عليه واحد خينا. انا غادي نوريكم دابا كلشي في الفيديو. اجي اجي اجي. جربت ثلاثة د السوارت حتى كتبغي تحل والو، اليأس جاني، بقيت كنطلب الله وهي تجيني واحد الفكرة. ها باش حليتها هاد اللعيبة، هاد الكادر هذا ها هو كما كتشوفوا، هذه عوجتها طرطقت صافي وتحل. وجيت درت لها واحد اللعبة أخرى، جوج فرشيطات حشيت من الداخل وقرضتهم من الداخل. هما ما عندوش فين يحشي الساروت دابا. واش هذا مسكين دار شي ذنب باش يبلعوا عليه في السطح ليلة كاملة بالجوع مسكين؟ الفكرة الاولى اللي جاتني البارح في الليل، نطلع من العمارة الجوجه اللي حدانا ونخرج من الباب ديال السطح ديالها ونقز على هذا السور هذا، ولكن تبقى تنقز على السور وانت شارف، وفي الليل يلبقوا لك شي شفاره ولا شي مونتيف كحل ولا ما نعرف، انت باغي دير غير الخير. حتى الصباح الحمد لله وفتح ربي وحن.